قهر. تعرفون اني قعدت الصبح وما ادري بكل شي، سبحت وطلعت واخذت صور، باوعت، بعدين شفت شي يوجعني هنا. اريد اعرف شنو هاي، هاي شنو؟ ما علي، اريد علاج اني هسه. وين اروح؟ والله المشكلة اني مرطب الشفة ما يوقع من ايدي، 24 ساعة مرطب شفة واعتناء بالبشرة وبالجسم وبكل شي. هاي شنو سبب؟ اكو ناس قالوا اسوي كمادات باردة، انا جبت ثلج وهيجي قماش وهيجي مسوية. زين مو زين؟ معقولة هذه تطلع من كثرة اخذ الفيتامينات؟ بس الفيتامينات شنو لها علاقة؟ لأن أنا يوميا أخذ حباية فيتامينات. الطريقة الثانية هي ثوم هيجي يسووه وبقطن تسووه. والعلاج الثالث الحليب كامل. اكو اجيب مثلا، هاي علاجها شنو؟ اجيب معجون اسنان واجيب ملح شوية، اخبطهم بقطنة اخليها. العلاج الثاني اللي هو حليب الكامل الدسم، تخلوه بقطنة بتكون بارد وتخلوه هنا لمدة 10 دقائق. بعد جبت حليب خليته بهاي القطنة شوية، هيجي خليته، بلكي يعني ما دا اقدر اطيق وجهي على هاي المعاناة اللي دا اعانيها من ورا وجهي. كلش كلش راح اتخبل. هاي ليش هيجي وجهي؟ هاي ليش هيجي؟